حطوا قبعة على راس القطة قبل ما يحطوها جوه شباك التذاكر. اصلا محطة القطر كانت فاضية تقريبا وما فيهاش ركاب، فصاحبها كان ناوي يقفلها، بس لما شاف قطة ضالة عايشة هناك قرر يعينها رئيسة المحطة بدل ما يقفلها. والقصة بقت ترند جامد، والناس من كل حتة بقت تيجي مخصوص عشان تشوفها، لدرجة ان القطارات بقت تتملي تاني. ولما ماتت بعد سنين عملوا لها تمثال عشان يخلدوها ذكراها، وقطة تانية مسكت مكانها، ولسه لحد دلوقتي المحطة شغالة بيها. يا رب الجنة اللي حط لايك